يلا سيده، حشي لينا الخزامه نديوها معنا المغرب. ما فيا الجوع صراحه، بغيت ناخذ شي كريميصه مع شي زفه الحريره تاع التيشو. واو، بعد عرفت بحق هذيك البسكليت اللي كانت فيها la charge وكانت مريحاني، وحق الله العظيم. et voilà، تاكيبينا، ها حنا غنشدو الطريق دابا. camping تيعيط ليا، camping تيقول لي اجي مرحبا بك. شحال دابا درت ال camping؟ انا ملي كنت صغيره، الله العظيم. et voilà بنات، نسينا البانيني، رجعنا ليه ولا ما كنبانش. allez سعيده، يلا fixer fixer لينا ال bike مزيان، انت راه مولفه هادشي. Ouvert depuis le 28 avril. واو، شوفوا شوفوا معايا، شوفوا معايا الجمال تاع الاشجار. احنا باقي شادين الطريق دابا. Manger après. شوفوا على وريدات كي دايرين. ما عمرني شفت انا بحال هاد الوردات. فنيونين والله الا. اكيبيت. alors البنات، هاني صايقه. شوفوا شوفوا معايا الدنيا كي دايرة. my God، حنا راه في الطلعه، صايقين les bicyclettes électriques، mais واخا هكاك on pédale. واو، انا نرجع لمراكش ناخذ شي بيسيكليت، والله العظيم. هلا، واو، شوفوا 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 الدنيا. واو، حنا وقفنا هنايا. واو واو. Pour la peine. Très beau. باقي طالعين الفوق حنايا. واو يا البنات، واو، عرفتوا، شوفوا حنا راه منا الجبل، صافي طلعنا الفوق بزاف. ومع انايا ما مولفاش كندير هاد الشيء، هاد ال bike هكا ونطلع الفوق فوق الجبل، بدا كيضرني شي شوية راسي، ولكن هي حيتاش البرد بارد، mais j'adore، وحق الله العظيم فن فن فن. شوفوا تماك كي داير. وانتم راه مرة مرة كنشارك معكم، قلت لكم انا راه القناة ديالي فيها غير الطاقة الايجابية وفيها غير الحوايج اللي غيحفزوكم وغيمتعوكم وغيخليكم تغيروا حياتكم للافضل. فقط ثقوا في الله سبحانه وتعالى. والله العظيم يا البنات الا غير امنوا ان الله سبحانه وتعالى وثقوا فيه انه هو بوحده اللي قادر يغير لكم حياتكم، automatiquement غادي تغير، automatiquement غادي تغير. ولكن راه بلا le vélo électrique je peux pas faire ça. يا اختي وليت تنهضري بال français. بلا ال vélo électrique ما تقدروش ديروا هادشي، ما عدا دوك اللي كيديروا البيسيكليت مزيان، كيربيو les mollets، هي راه زوينة ك sport صراحة. شوفت معايا الطبيعة فن فن. انا استمتع، انا استمتع. الله يا ربي الحبيب، شكرا لك اللي جبتيني لهاد البلاصة وهاد المكان الرائع. شكرا لك يا ربي، شكرا لك. ماذا افضل بعد يا الله. جينا استقرينا هنايا، تغدينا، جلسنا، جبنا معنا الغدا ديالنا وجينا جلسنا حدا هنايا هاد البلاصة. Ah ouais, il y en a plein chez toi aussi. واو. Ça y est, ça commence. Ah. Bah ouais. Arrête de tuer les كيقتلوا يا اختي الحشرات، وانا ما تنقدرش نقتل الحشرات. انا داخله دابا في وسط واحد الكرمة، في وسط واحد الكرمة. واو، شوفوا شحال من فرع عندها. انا راه اول مرة كنشوف هاد الشجر كبارين بزاف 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 بزاف، عرفتي راه اكثر ما تقدروا تصوروا، كبارين. يعني عندهم واحد الوسع في الارض، متوسعين جذور ديالهم. ترى زوين زوين هنايا، فن. اوف البنات، فين طلعت؟ عرفتي راه منا لهاد الجبل، شحال الجبل، واو والله الا الحمد لله، اللهم لك الحمد، راني forte. ايوا شوفوا l'expérience، الصراحة انايا j'adore les aventures، والله العظيم فين ما كان شي تحدي انا معكم، و surtout حنا ما كنديروش هادشي بزاف في المغرب. والله هنا راه طلعت طلعت طلعت، عرفتي طلعنا بزاف، واو. يلا سعيده، حشي لينا الخزامه نديوها معنا المغرب. حشي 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 تاع الجبل. عرفتي هادي راه نايضه ارفع جبال تاع باستيا. شوف شوفوا تاع la Corse، oui احنا ماشي في باستيا، راه تنسى. هانتوما شوفوا، يلا حشي حشي، شوفي جمعيها كلها، راه بنتها معايا. حق الله فنه. لا لا يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا سيدي، مازال انا راه طماعه. الناس اللي جايين، واحد المراكشيه جاية حتى هي، غتكون جاية شي وحده بحالك، تقول شكون اللي خدا كلشي هادشي؟ انا وياه، راه بصح راه غير حنا اللي غنوقفوا ناخذوا هادشي، مرة حتى حد ما يوقف ياخذو. دابا حنا طالعين القمه، le col، العنق، le col، le col هو العنق، والله ما عرفت، le col هو ال col، هو ال col. شوفوا شوفوا، طالعين القمه دابا ديال الجبال، غادي يوليو يبانوا لنا الجبال لتحت. ويلي ويلي على رشيده فين طلعات، راني ما سهلاش صراحه، ما شاء الله عليا، والله الا تبارك الله عليا، وانا نستاهل الافضل ونستاهل الدنيا وما فيها ونستاهل هادشي كله اللي كنشوف دابا، اللهم لك الحمد. الله النسوره، النسر تيحوم علينا، النسر تيصغور، واحد النسوره تيصغورين. اجي نقول لك، هيا اجي اجي نهضر معاك، نقول لك كيفاش عايش هنا بوحدك في هذه الطبيعة الزوينه. واو واو، سمعوا سمعوا. ماشي موكا هادي، وقيلا هي. واو هاتي راه طلعه طلعه خطر واعره. عرفتي البنات كون ما كانتش électrique، ويلي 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 ويلي. عرفتو كتسمعوا غير الطبيعه. واحد موكا دابا سمعتها. مسكينه كنت تسرح. واحد موكا سمعتها، والحمام والطيور والطبيعة والاشجار. واو راه بوحدنا هذا فوق الجبل. ويلي ويلي. Alors وقفنا ناخذ واحد ال chocolat chaud. وقفنا في هذا ال petit village، شحال زوين، شوفوا وهذيك الخصيصه، ديك الخصيصة الصغيره. واو يا بنات، بيسيكليت سالت لينا من ال charge، مع طلعنا بزاف. واو بعد عرفت بحق هذيك البيسكليت اللي كانت فيها la charge وكانت مريحاني، وحق الله العظيم. واو يا سعيده، ديال سعيدة باقي، ولكن انا ديالي حفيتها من ال charge، حتى شو تنعرفش، اول مرة كندير هاد ال biking، ولكن طلعنا الفوق. شحال ضربنا سعيده؟ 50 كيلومتر، 50 كيلومتر. ويلي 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 على 50 كيلومتر ضربتها انايا، راه فين عمرني ما ضربتها، حق الله العظيم. ولكن انا فخورة براسي، I'm proud of myself، والله فرحانة براسي درت هادشي كله، برافو عليا. شوفوا واحد البشكليت فين معلقينها، شي نهزها، ما عرفت واش فيها الضو ولا لا، واش électrique ولا لا. لا لا باينة. ولكن هنا راه la طبيعه، كتسمعوا غير la rivière كاينه هنايا. هانتوما الكرم partout، عندهم بزاف هنايا هاد الشجر تاع الكرمات، ولكن قالت لك ما تيتكالوش، وما فيا الجوع صراحه، بغيت ناخذ شي كريميصه مع شي زفه الحريره تاع التشيشو. ماشي بطبيطه تاع زيت العود. عرفتي ملي كطلعوا les montagnes كتبدا تتحمي، تيجيك الجوع. واو. كاع البسكويت. وما زينه زينه غير les sandwichs بعدا quand même كلينا. واو، راه كنا لهيه، راه طلعنا، راه هبطناها، راه الطريق كاينه تماك. والله الا انا فخورة براسي صراحه، والله الا برافو عليا، برافو عليا. هاد الشجرة شحال فيها تاع البخيخيشات، بخيخيشات الناموس ولا ما عرفت، فرطوطو، بحال الفرطوطو. des papillons. des papillons صغارين. وتما تيشويو، تما كاين القطبان. يلا هي سعيدة نمشيو ناكلو. الحلال كيشويو. تيشويو الحلال. لا يا اختي، القطيبات راه قرب العيد. معايا اختي هنايا جاني الجوع. زيدت البسكويت، عمرين البسكويت طويل. معمرين les biscuits في الطوموبيل وجبنا اي ساندويتش تاع الكفتة وراه هي راه عرفت معايش بغيت ندوزو حتى العصير باش جبناه ما طلعناه. ناري علينا حنا، ولكن راه كلكم البنات، وهذه الطبيعة خيالية صراحه، والله حتى خياليه. عرفتي راه ما عرفتش بغيت نوصل لكم واحد الاحساس فريد من نوعه، لان راه جزيرة الجمال راه فعلا زوينه. شوفي شوفوا هي شوفوا هي، تمعنوا معايا هاد البلاصة كي دايره. تخيلي تكون عندك دارك، هذيك اللي هي تكون دارك، تكوني بين الشجر. ويلي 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 ويلي، واو. ما تعودي تهبطي للمولي مرة في الشهر، مرة في الشهر، وحق الله الجهاز العصبي ديالك غادي يكون ديما مهدن، وديما غتكوني تتهضري بشويه، وديما في سلام وسكينه، بحال الاشجار اللي دايرين بيك وبحال الطبيعه، لانها كلها في سلام وسكينه، كلها كلها كلها. اش تديري؟ تتحيدي الخزامه؟ ورحشينا الخزامه، نعاودش لكم واحد الخزامه ريحتها خطيرة فنه. شوفوا شوفوا الجبال فين كنا. والله سبحان من خلق هذا الجمال، سبحان من خلق وأبدع في تصوير كل هذا الشيء. واو، سبحان الله سبحان الله سبحان الله، كل شيء زوين صراحة والله. اوه شوف انايس كوافير، ها انتي شوفوا فين حالها في وسط الجبال، ودابا راه كيجيو عندها واقيلا غير الناس ديال ال village. والله الا شتي سبحان الله. لقينا واحد الشجرة تاع حب الملوك، ما عرفتوش زوينة ولا لا، ناكلوه ماشي sauvage، mangeable. واو صراحة زوين. مالا دوك تيغوتو علينا هنا. واو شوفوا الشجرة تاع حب الملوك هنا، هانتوما شوفوا. ويلي ويلي ويلي، يلاه ديروا يديكم وقطفوها. يلا باقا تبعنا الطريق. voilà بنات، هانتوما واخا طفات ليا ما بقاتش électrique ولات عاديه، ولكن ها حنا تنكافحوا. حق الله العظيم. واو عرفتوا راه كان pédaler نيت والله العظيم، حيتاش ملي سالا ليا ال batterie ديالها صافي كاينش فين تشارجيه، غنشارجيوه في الشجر، كاينش l'électricité. شوفوا شنو لقينا، لقينا السلمية. ساعة ما نقدروش نقطعوها لانها ديال هاد الناس، خاصنا la permission. وحداها الازير، oui شتي الازير غنقطعوه من الجبل الفوق. Oui صافي. واو ورا السكات صافي، عييت وقفت نتسارح شي شويه. شوفوا راه حنا راه طلعنا، راه كنا الفوق، ايوا هبطنا هكا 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 هبطنا. سبحان الله إن في خلقه شؤون. شوفوا الديور فين جاو، سبحان الله العظيم زوين. اسمعوا اسمعوا معايا صوت الطبيعة. الو بنات، واخيرا وصلت. صافي حطينا البيسيكليتات فاسمو، واخيرا. واخيرا وصلت، صافي عييت، ولكن c'était très très bien. والله it's worth it، والله العظيم البنات زوينة داز هذا النهار. يلا نشوفكم الى فيديو قادم ان شاء الله. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، عجبتكم هاد الاشجار واستمتعتوا معايا في الطبيعة وكل حاجة زوينة في هذا النهار هذا. يلا à la prochaine.